بعد فترة من الترقب بدأ سوق المستعمل في مصر يكشف عن فرص جديدة للي بيدور على عربية أوتوماتيك بميزانية معقولة. الأسعار دلوقتي بدأت تستقر وظهرت موديلات مطلوبة بأرقام ما كانتش متاحة من شهور. الحكاية بتبدأ بموتسوبيشي لانسر 2007 اللي سعرها وصل ل 320 ألف جنيه، ونيسان صاني موديل 2016 ب 390 ألف جنيه. أما لو عينك على الفخامة اليابانية ففي هوندا سيتي 2013 ب 430 ألف جنيه، وهيونداي الانترا من نفس السنة ب 580 ألف جنيه. لكن الرقم اللي لفت الأنظار كان لأوبل أسترا موديل 2020 اللي سعرها استقر عند 600 ألف جنيه بس كأحدث موديل في القايمة دي. الخبراء بيأكدوا إن الحالة الفنية هي اللي بتفصل في السعر النهائي، لكن الأرقام دي بتفتح باب تساؤلات عن مستقبل الأسعار الفترة اللي جاية. وهل دي نقطة الانطلاق للشراء؟ دي أحسن فرصة للشراء دلوقتي ولا الأسعار ممكن تخبي مفاجآت تانية؟